Donc شنو نعملوا الباكيت؟ نعملوها شوي، ها خلاص، ديما هكا وديما نشد الباكيت قريبه، نسخنها هي اول مرة مع préparation تاعي. نهز شوية فول، نهز شوية فول، شوية برك. Voilà، توا نركز على التسخين، bien sûr ركز على التسخين. قرب ال chalumeau في وسط. نحن راهو نلحموا ب chalu-gaz عادي، ما عندناش دبابز، نحن plombier ما نستحقوش، فهمني؟ ماناش حداده بالعربي ولا tôlier، non، n'est pas des tôliers. فيسا فيسا هذيك، فيسا فيسا، حمري عادي، لا حمري، سخني، قربي ديك، ما تتحكيش، قربي ديك الباجيت، سخن فوق شويه، سخن سخن، voilà. ثاني ضربه هكا، ضربه هكا، ها ركزي هنا، التسخين هنا، التسخين لوطا في l'emboîture، التسخين، وخليها تو هنا، خليها واقفة، خليها، خليها تمشي، خليها تمشي، خليها تمشي، خليها تمشي، خليها تمشي، ما يسالش، والنار وراها وزينوا tout autour، ما تقصيش على السخانه. يجي من هنا، ما تقصيش على السخانه، دوري لها ما غادي شوية، ما يسالش. Voilà، عملت بالكدا، زيدها شوية من هنا. ها راهو la vue هي الكل، la vue c'est la vie، la vue c'est la vie. هنا هنا شوية من كي اي هزك. تعرف شنو نعمل انا في الدورة؟ تعرف شنو نعمل باش ما نقعدش انا ندور ساعات في الدورة خير؟ اش نعمل؟ نشد هذه، ها واش نعمل؟ ها انا ما نشد في هذيا، نسخن الباكيت، ها نسخن هو من غير ما ندور، c'est procédure، procédure. انا عاوزت باش تاخذ لي من تالي وكاو. On doit attendre bien souder وباش نشوفوا توا une procédure. هاني كاو بشوية، انت جيت مؤخر شوية.